السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس الأخير من سلسلة دروس لاكسيس للمبتدئين. إذا اليوم غادي نحاولوا نكريو ان منيو جينيرال اللي غادي نجمعوا فيه كاع هاد لي فورمولير اللي درنا ولي زيتا كذلك. دونك باش نكريو ان منيو جينيرال نمشيو لا بارتي فورمولير باغ اكزومبل ونجيو كريي. دونك نديرو كرياسيون ديال الفورمولير باغ اكزومبل فيرج. دونك بحال هكا. دونك هاد الفورمولير دونك نحاولوا نردوه مود كرياسيون. دونك بحال هكا نسميوه، ناخذ واحد الليبالي نكتبوها هنا، نسميوه باغ اكزومبل منيو جينيرال. دونك منيو جينيرال. غادي نكبروا لا بوليس ديالنا. دونك نجيو هكا، نجيو اكوي سيليكسيونيو. دونك نحاولوا نزيدوا في لا بوليس ديالنا، مثلا نبدلوا لها باغ اكزومبل حتى لا بوليس، نديروا هذه مثلا ونزيدوا في لاطاي ديالها 28 باغ اكزومبل. دونك بهذه الطريقه نديروها باغ اكزومبل بلو جون مثلا. دونك نحاولوا نافيشيو لونطيت ديال الفورمولير ونحطو فيه هاد اللعيبه. دونك نردو هادي اون بلو ونحطو هذا اون جون باغ اكزومبل في لو سونتر ديال المنيو جينيرال ديالنا. دونك نجيو لو فون نصغرو بعدا البي، نجيو لو فون. دونك هنايا عندنا بزاف ديال الحوايج غنحطو المنيو ديالنا غير سو فورم دو بوطون. يعني حنايا باقيين في سلسله الدروس ديال المبتدئين، اذا نحاولوا نديروا داكشي بسيط. من بعد عاد نحاولوا ان شاء الله في السلسله القادمه ديال لاكسيس افونسي غادي نحاولوا نشوفوا فيه حوايج اخرى. دونك غادي نمشي لو منيو كرياسيون وغادي نحط دي بوطون. دونك لو بروميير بوطون غادي نقول غادي نافيشي فيه واحد الفورمولير. دونك غادي نجي لهنايا اوفرير ان فورمولير، ندير سويفون باغ اكزومبل غادي نافيشي مثلا لا جيستيون دي كونتاكت. دونك ندير سويفون اي افيشي. دونك اوفرير لو فورمولير افيشي تو لي زونجسترمون وي. غادي نجي هنايا ونكتبوا عليه جيستيون دي كونتاكت. دونك سويفون تيرميني. دونك ها هو. غادي نزيد بوطون واحد اخر غادي ندير فيه افيشي لو فورمولير باغ اكزومبل اوفرير ان فورمولير سويفون وندير فورمولير كونتاكت كليون. دونك هنايا لا جيستيون دي كليون ماشي دي كونتاكت. دونك هنايا دابا غادي ندير لي كونتاكت كليون. هنايا نسميه افيشي لي كونتاكت كليون سويفون اي تيرميني. دونك هنا ندير لا جيستيون دي كليون دونك هنايا الا لاحظتوا حنا اقتصرنا غير على واحد جوج ديال لي فورمولير وواحد ليطا. يعني ما باقي نورمالمون كاين دوطخ فورمولير، باقي الفورمولير ديال الكونتاكت انترن وفورمولير ريلاسيون كوميرسيال. يعني ما دخلناهمش، ما زدناهمش. دونك بالنسبه لنا ممكن نزيدوا دي فورمولير اللي فيهم لا ريلاسيون كوميرسيال ونكملوا هادشي. ولكن ان شاء الله من بعد دابا نشوفوا كيفاش غنديروا لهادشي ان شاء الله في دي زيكزامبل جايين. دونك هذا افيشي لي كونتاكت ها هو هنا نقدر ندير واحد القضيه. غادي نجي لهنا نزيد بوطون واحد اخر. دونك ها هو هنا وغادي نجي لهنايا ندير اوبيراسيون سور ايطا، ندير اوفرير واحد ليطا سويفون ونفتح هاد ليطا هذا اللي عندي. دونك اوفرير ليطا نسميوه شنو كنا سميناه ليست. نديرو امبريمي ليست دي كونتاكت انترن. دونك ليست دي كونتاكت انترن. دونك سويفون تيرميني. دونك من بعد باش نقادو هاد لي فورمولا هاد لي بوطون ديالنا
غادي نجيو غادي نسيليكسيونيهم بثلاثه، يعني بشيفت ولا بكونترول اللي بغينا. دونك ولا نسيليكسيونيو غير بهاد لا ميثود هكا ونديرو كليك دروات. دونك غادي نحاولو نالينيو لي فورمولير. دونك اول حاجه غادي نالينيهم باغ اكزومبل اغوش، يعني كلهم يتقادوا اغوش، ونجيو نديرو لا طاي نالينيوها او بلو غران اي او بلو لارج. دونك ها هما. دابا بقى لنا غير غادي نديرو لا بوزيسيون. دونك هنايا لا بوزيسيون بروميير بلان، عندنا هنا لا ديسبوزيسيون كاينه تابولير ولا امبيلي. دونك الا جربنا هاد امبيلي، دونك هانتوما تلاحظوا كيفاش تجمعوا ليا لي فورمولير ديالي، لي بوطون ديالي. دونك بحال هكا ممكن نكحس شويه، مثلا نعطي دي مثلا باغ اكزومبل نعطي دي شون بحال هكا، نبعد هذا شويه، ولكن من الاحسن نخليوهم بحال هكا. بقى ليا بوطون واحد اللي هو بوطون ديال كيتي لابليكاسيون. غنجي لابليكاسيون غندير هذا البوطون ديال كيتي لابليكاسيون فيه هاد ستوب. دونك سي سويفون تيرميني. دونك هذه هي كيتي نحطها باغ اكزومبل هنايا. نحاول نقاد الفورمولير ديالي باش يولي اون فونيتر مودال، دونك و اون فونيتر انديبوندونت. وي دونك وي دونك نشوفوا مود كرياسيون كيفاش يعطيني. دونك ها هو عطاني بحال هكا، غير هنا لونطيط ما مافيشيش. دونك غادي نشوفوا علاش ما مافيشيش. وي نسميه منيو جينيرال. دونك غنديرو لونجسترمون ديال المنيو ديالنا. تنشوفوا هاد القضيه علاش ما تيتافيش لنا لونطيط ديال لاباج. غادي نهزو هذا يعني نربطو هادشي. دونك هنايا غادي نحبسو هنا. دونك غادي نكحزو هذا هنا، وغادي نجيو غادي نديرو واحد ريكتانغل. دونك ها هو هنا غادي نديرو هنايا بالزرق، دونك باش يجي فيه واحد الجماليه. ونربطو هذا ديالنا هنا، نصغرو هاد الفورمولير ديالنا، نحيدو له لونطيط ولا نسيبريميو كاع هاد لونطيط اي لو بي دو باج. دونك نحيدوه. دونك نحاولو نديرو هنايا المنيو جينيرال. دونك عندي هنايا هاد الريكتانغل. دونك بحال هكا نكحزو شويه الفوق، وغادي نجي لهنا مثلا غادي نديرو بالزرق. دونك هاد الريكتانغل غندير كليك دروات، كولور ديال لاغيير بلون مثلا غندير هاد لو بلو. وهنا المنيو جينيرال غادي ندير له بهاد الطريقه هادي، مثلا نجيبوه هنا بحال الوسط. دونك بحال هكا نحاول نبدل لا كولور ديال لاغيير بلون، مثلا نقدر نردها بشويه بالرمادي ولا هاد الزرق هكا. دونك نشوفو مثلا هكا ما جاتش. دونك خصنا شي كولور مغلوقه شويه، مثلا نديرو لها هكا. وهذه باغ اكزومبل نبدلوها نردوها بحال هكا مفتوحه بحال هكا. نحيدو لي بوردور من هادو، نحيدو لي بوردور اونكراج. دونك البوردور هنايا ديال هادي نديرو بوردور ستيل دو فون ستيل دو بوردي. دونك غادي نديرو لها ترونسبارون بحال هكا. نشوفو مود كرياسيون. دونك ها هو لو منيو جينيرال نشوفو. دونك بحال هكا. دونك المنيو جينيرال هو هذا ديالنا. دونك الا كليكينا على جيستيون دي كليون تيخرج لنا هذا فيرمي هادي. الا كليكينا على افيشي كليون حتى هو تيخرج. بغينا نامبريميو لا ليست دي كونتاكت انترن. دونك ها هي. دونك
دابا بقى لنا غير نحطوا هذا المنيو جينيرال ديالنا كوم بروميير فونيتر. وهنا لا بغينا نفيرميو المنيو تنسدو لابليكاسيون كامله من هنا. دونك الا بغينا ما نسدوهاش نديرو لا ريموت كرياسيون ونديرو لا فيرميتور من هنايا. دونك غادي نونجستريوها وغادي نجي عندي هنايا فيشي وغادي نجي الاوبسيون. دونك هنايا باز دو دوني اكتيف. دونك غادي نجي لهاد افيشي لو فورمولير موني جينيرال هو هذا اللي غيبدا يتفتح ليا في الاول. دونك هنايا كاينين بلوزيور دوني ممكن نزيدوها. مثلا هنا اوتوريزي المنيو كومبلي ممكن نحيدوها باش ما يبقاش يبان ليا المنيو ديال لابليكاسيون. و autoriser les menus contextuels par défaut, suivre des informations. دونك هنايا ممكن شحال من حاجه نحيدها هنايا. و afficher le volet de navigation ممكن نحيدو. دونك نحيد هاد لي دو بارتي وندير اوكي. دونك دابا ملي ساليت ندير اوكي. ها هي اوكي وغادي نسدوها. دونك نعاودو ندخلو لا باز دوني ديالنا. دونك ها هو خرج لنا المنيو جينيرال. دونك الا بغيت ندخل لا جيستيون دي كليون هاد الميساج راه غير درنا واحد الموفيز مانيبيلاسيون في الفورمولير داكشي علاش يخرج ليا. دونك ها هما اللي لاحظتو هنايا خاوي لانني حيت لي دوني. دونك بغيتي تافيشي لي كونتاكت كليون ها هما باغ اكزومبل ممكن نسيزيو ممكن نافيشيوهم نكونسلتيو. بغينا نامبريميو لا ليست ديال لي كونتاكت كليون باغ اكزومبل ولا لا ليست ديال لي كونتاكت انترن نامبريميوهم من هنا. اذا لا بغيت نفيرمي لابليكاسيون كاريمون نفيرميها من هنا. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم وشكرا جزيلا على المتابعه. ان شاء الله غادي نشوفوا حوايج اخرين مهمين بزاف في لا سيري القادمه ديال اكسس بور اكسس افونسي. دونك وشكرا جزيلا.